هذا إيمانويل ماكرون رئيس فرنسا المنتهية ولايته، كان آخر الواصلين من بين المترشحين لينتخب نفسه. أما عدوه اللدود ومصدر أبشع كوابيسه مارلين لوبان بدت وكأنها تنتظر شروق صباح يوم الانتخابات الفرنسية على باب أحد المراكز الانتخابية لتكون أول من ينتخب نفسها، مع حلم الوصول إلى الإليزيه بعد تجربتين مريرتين فاشلتين. من بين 12 مرشحا للانتخابات الفرنسية كان الجميع على علم حتى قبل إدلاء أول فرنسي بصوته بأن المعركة المحتدمة في جولة الإعادة ب24 من أبريل هي بين ماكرون زعيم الجمهورية إلى الأمام الوسطى ولوبان مرشحة حزب التجمع الوطني اليميني المتطرف، فيما تبقى الحرب الحقيقية داخل فرنسا ليست حتى بين الفرنسيين بل بين روسيا فلاديمير بوتين وأمريكا جو بايدن، اللذان إن تحاربا بالعسكر ودعم الجيوش والعقوبات على جبهات أوكرانيا يتحاربان اليوم باللعب والتأثير على الانتخابات الفرنسية، حيث تلقي أمريكا ومعها أوروبا بثقلها دعما لماكرون خشية فوز لوبان التي عبرت مرارا وبلا خجل عن إعجابها ببوتين ودعمها له. وإن لم تغب عن انتخابات فرنسا كما العادة أجندات عداء المهاجرين والإسلاموفوبيا واللعب على أوتار العنصرية، إلا أن تزامن الانتخابات مع توجه أنظار كل العالم نحو فظائع حرب روسيا على أوكرانيا غير بعضا من قواعد لعبة الانتخابات الفرنسية لعام 2022، خاصة مع تكرار مواجهة لوبان وماكرون في جولة الإعادة في محاكاة لسيناريو انتخابات عام 2017، ولكن بمعطيات مختلفة جدا تجعل من شبح اليمين المتطرف كما ويلات الحرب تخيم على فرنسا وكل أوروبا، في وقت ينكفئ اليسار الفرنسي مكتفيا بتمثيل مشرف لجون لوك ميلانشون الذي يمثل أقصى اليسار. كوابيس بايدن وأحلام بوتين. بانتظار دورة الإعادة بين ماكرون ولوبان تقف ليس فقط فرنسا بل أوروبا وأمريكا ومعها روسيا على قدم واحدة بانتظار من سيحسم الحرب، ماكرون بايدن أم لوبان بوتين، لأن فوز لوبان في الانتخابات الرئاسية الفرنسية من وجهة نظر واشنطن يزعزع استقرار التحالف الغربي ضد موسكو، ما يعني أن فوز مارين لوبان أكبر انتصار لبوتين في باريس، في وقت يعلم القاصي والداني مدى إعجاب لوبان وكل اليمين الأوروبي المتطرف ببوتين الذي سيقلب حال فرنسا ومواقفها إن فازت لوبان بالانتخابات، لتنتقل فرنسا كقوة أوروبية رائدة بالتحالف ضد موسكو إلى دولة حليفة لروسيا ومعادية لأوكرانيا وكييف وكل الغرب، ما سيؤدي لانسلاخ فرنسا عن محيطها وتنكر للاتحاد الأوروبي وحلف الناتو وحتى للتحالف مع واشنطن، وبالتالي دفع بعض قادة الناتو الآخرين لاتخاذ مواقف جديدة بشأن بقاء التحالف. ورغم أن حكومة ماكرون كانت تحاول مسك العصا من المنتصف عبر لعب دور الوسيط في الأيام التي سبقت غزو بوتين، إلا أن فرنسا ظهرت بعد ذلك كداعم كبير للأوكرانيين بالأسلحة والمساعدات. ومع فوز لوبان لن تستطيع واشنطن اعتبار هذا الانتصار إلا انتصارا سياسيا جديدا لبوتين يعينه على الانتصار في حربه على أوكرانيا، في ظل مخاوف من انقلاب زعماء أوروبيين آخرين حال انقلاب فرنسا مع وصول اليمين المتطرف الداعم لبوتين إلى فرنسا، بعد أن كان هؤلاء الزعماء بالفعل مترددين بشأن مواجهة روسيا، ما يعني أن فرصتهم ستحين للنأي بنفسهم عن تبعات اقتصادية كارثية حال قررت روسيا التي تزود أوروبا بمعظم غازها إغلاق صنبور الطاقة عن كل الدول التي تعاديها. وفي وقت تشير استطلاعات الرأي إلى أن لوبان ستخسر بفارق ضئيل، إلا أن إعادة انتخاب ماكرون بفارق ضئيل ما زال مخيفا لأوروبا وأمريكا،
مع تصاعد أسهم وجماهيرية اليمين المتطرف والشعبويين في أوروبا، واحتمال امتداد الحرب بين روسيا وأوكرانيا لتضحى صراعا طويل الأمد، ما يؤدي إلى ارتفاع أسعار الطاقة في جميع أنحاء أوروبا، وهي قارة تعتمد على موسكو للحصول على الطاقة، ما يعني تأثيرا أكبر وأكبر لليمين المتطرف الداعم للتقرب من روسيا، بدليل تصريحات للوبان قالت فيها نرفض أن نموت اقتصاديا بسبب هذه الحرب، مع رفضها قطع واردات النفط والغاز مع روسيا، وفق مبررات على رأسها قولها علينا أن نفكر في شعبنا. وسياسيا لم تجد لوبان غضاضة أن تقول قبل أسبوعين من الانتخابات إن بوتين يمكن أن يصبح حليفا لفرنسا مرة أخرى عندما تنتهي الحرب، ما يذكر بموقف لوبان الداعم لروسيا عند غزوها القرم عام 2014. كل هذا حدا بتقارير استخباراتية تسليط الضوء على أدوار محتملة لروسيا للتدخل بالانتخابات الفرنسية عبر حملات دعائية وهجمات سبرانية دعما للوبان ضد ماكرون في محاولة لإيصال اليمين المتطرف إلى الإليزيه، في محاكاة لدورها في التدخل بالانتخابات الأمريكية حين واجهت موسكو اتهامات بإيصال الرئيس اليميني الأمريكي السابق دونالد ترامب إلى البيت الأبيض، حتى وصل الأمر بتقارير لاتهام موسكو بالوقوف خلف إثارة فضيحة مالية لماكرون قبل أسابيع من انتخابات الرئاسة، واتهامه أنه أنفق 2.6 مليار دولار على شركات استشارية خاصة لم تدفع ضرائبها في فرنسا وخالفت القانون الفرنسي، في وقت يبدو أن واشنطن لم تقف مكتوفة الأيدي، لأن هذه الشركات التي يعتمد عليها ماكرون ببساطة هي شركات أمريكية، وعلى رأسها شركة ماكنزي الاستشارية الأمريكية التي يرتبط بها ماكرون بشكل وثيق جدا. الإليزي والإسلاموفوبيا. سواء فازت لوبان بجولة الإعادة أو ماكرون، أو انتصرت أمريكا في باريس أم روسيا، يبدو الأمر سيانا للمسلمين والمهاجرين في فرنسا، حيث بدأ يظهر تأثير اليمين الأشد تطرفا حتى من لوبان مثل إيريك زيمور، إذ إن لوبان تصنف نفسها على أنها شعبوية حميدة، ومع هذا ما زالت تبني برنامج حملتها على عداء الهجرة والإسلام، مع وجود خطط لحظر الحجاب في جميع الأماكن العامة ومنع الأجانب من التمتع بنفس الحقوق التي يتمتع بها المواطنون الفرنسيون، حتى إن اسم عائلة لوبان لدى المهاجرين بفرنسا مرادف للعنصرية وكراهية الأجانب، وهي الآن تتصدر حزب اليمين المتطرف المناهض للهجرة الذي أسسه والدها. لكن حال كثير من المترشحين لم يكن أفضل حالا إذا ما أرادوا كسب أصوات الفرنسيين، حتى بات عداء المهاجرين ورقة يتكل عليها معظم المترشحين باستثناء اليسار واليسار المتطرف اللذان يدعمان المهاجرين وحقوقهم، في وقت تشير حقائق سياسية واجتماعية واقتصادية على الأرض في فرنسا إلى أن ماكرون الذي ما زال المرشح الأوفر حظا، رغم أنه خسر المزيد من الشعبية أمام اليمينية المتطرفة لوبان، جراء أن هناك فئة واسعة من الناخبين غير راضية عن أداء ماكرون ولا تريد منحه صوتها أو رؤيته في الإليزيه ثانية، إضافة لوجود فئة غير مقتنعة بباقي المرشحين سواء من اليمين أو اليسار، ما يزيد مخاوف مقاطعة الانتخابات في جولة الإعادة لنسب تاريخية غير مسبوقة. وأنت لو كنت فرنسيا، لمن ستصوت في انتخابات فرنسا؟